بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم وليالي رمضان الجميلة هنا من ملعب الرمادي من مدينة الرمادي الحبيبة، ولقاء يجمع القرمة بنوروز هنا في هذا الملعب الجميل مع الحضور الجماهيري البهي، مع الطبول التي تقرع في شهر مبارك. نتمنى أن يعود علينا وعلى كل المشاهدين والسامعين والحاضرين بالخير واليمن والبركات. أيها الأحبة، أيها المتابعون، مرحبا بكم وأحداث الجولة 22 لدوري نجوم العراق، ومباراة القرمة صاحب الأرض والجمهور يواجه فيها الضيف القادم من محافظة السليمانية العزيزة نادي نوروز. مباراة مرتقبة، مباراة منتظرة، مباراة تأكيد انتصار في الذهاب بالنسبة للقرمة على نوروز اليوم بإدارة فنية جديدة للفريقين. لم يتواجد غازي فهد على الهرم التدريبي لنادي القرمة، ولم يتواجد البرازيلي جورفاني فييرا على الهرم التدريبي لنادي نوروز. برحيل فييرا ورحيل أيضا غازي فهد اليوم يتواجد أحمد خلف مدربا لنادي القرمة، في الجانب المقابل قحطان شثير مدربا لنادي نوروز في هذه المباراة بالأسماء الجميلة. مع هذا الحضور الرائع لآلان محي الدين حكم المباراة، بعد لحظات سيطلق الصافرة، وأمامكم الحارس الذي بقفازيه قاد نوروز إلى ربع نهائي الكاس في تأهل تاريخي ثاني، الدكتور واثق محمد، من الحكام المميزين في تاريخ الكرة العراقية. هذا الحكم الدولي الذي سيقود هذه المباراة، دكتوراه في التربية الرياضية من محافظة القادسية، من الشخصيات التحكيمية المهمة في البلاد، ودائما ما تشاهده يقود المباريات الكبيرة ومباريات القمة، وأفضل حكم عراقي في عام 2019. هذا الإنجاز الذي يحسب للدولي واثق محمد. هنا أيها الأحبة، يعني أعتقد في عام 2018 ذلك الموسم المميز، نعم 2019 لا، في الموسم الذي حقق فيه الشرطة بطولة الدوري. هنا أيها الأحبة، أيها المتابعون، يا من تنتظرون انطلاق هذه المباراة، أمامكم تقي فلاح مدافع اليسار. خيارات المدربين سنلقيها عليكم. القرمة، كل القرمة صقور الغربية يعولون على حارسهم محمد حميد، ما بين خيبة المغادرة للقرمة في بطولة الكاس ونجاح قحطان ورفاقه في التأهل، تأتي صافرة حكم المباراة، مباراة رد الثار، مباراة رد اعتبار بالنسبة للضيوف في هذه المباراة عندما كانوا في أرضهم على ملعبهم الجديد. خسروا أمام الصقور الغربية ب3-1. اليوم لإعادة الدين، لرد الدين، تنطلق أحداث هذه المباراة. هنا صافرة ومخالفة في بداية اللعب. القرمة الفريق الوافد حديثا لدوري نجوم العراق، بينما كرة تلعب والمحاولة في منطقة الجزاء. أخذ الثقة حسن عباس، أهل الفريق في ركلات الترجيح من أمام الحسين. اليوم المدرب قحطان شثير قال هاني شاكر اجلس في الدكة لنعطي فرصة لحارس المنتخب الأولمبي والحارس الشاب حسن عباس ليتواجد بين الخشبات الثلاث، يرافقه في قلبي الدفاع محمد حسين زريقات ووائل بن عثمان. على اليمين يتواجد محمد دلور قائد الفريق، على اليسار تقي فلاح، وسط الملعب حسين منذور رفقة الأثيوبي كاتوش بانون، أحمد محمود، خلف المهاجمين كالعادة مروان آسون دفريك إفيونغ، ثلاثي اللهب في هجوم نوروز. كرة تلعب إلى الأمام ودفاع ومخالفة في وسط الملعب. في الجانب المقابل الخيارات للسيد أحمد خلف، محمد حميد في المرمى، ريتشارد كاساغا مقابل جيفرسون دو سانتوس البرازيلي في قلب الدفاع، آلان محي الدين على اليمين، محمود خضير على اليسار، وسط الملعب شهاب رزاق، كارمو مع أكبر صفقات الدوري يوسف أمارو كصانع ألعاب، مؤمل من اليمين، منتظر من اليسار، والدالي
في مقدمة الهجوم. مخالفة ضربة حرة مباشرة الآن تعطى لصالح لاعبي نادي القرمة في الخط الدفاعي لصالح ريتشارد كاساغال أوغندي القادم من أهلي بنغازي العائد بلقب كأس الخليج العربي لقدام اللاعبين. سامر سعيد مجبل يتواجد مساعدا اليوم والآن يظهر على الشاشة يقف على الخط، بينما المحاولة والكرة التي تلعب عالية إلى الأمام من جانب لاعبي نوروز في وسط الملعب. استلام كارمو يعيدها إلى محمود خضير، محمود يلعب بكرة قريبة، استلام ممتاز من جانب محور الارتكاز شهاب رزاق فرحان، أفضل خلف لأحسن سلف المهاجم الجوي ومهاجم المنتخبات الوطنية رزاق فرحان، بينما كرة تلعب إلى الأمام دلاوار مع حارس مرمى حسن عباس، كرات متناقلة على الطريقة الأوروبية. هنا يلعبون مع حارس المرمى الذي بدأ في كرة القدم الحديثة، يشارك في بداية اللعب وفي بناء عملية اللعب، بينما كرة في وسط الملعب تصل الآن إلى حسين منذور ينقلها إلى محمد دلاور، محمد قائد الفريق يلعب على مستوى الجهة اليمنى، بينما كرة تصل إلى الأمام. أحمد محمود يلعبها إلى مروان يحاول وكرة على المرمى، يريد إعادة الكرة والتسجيل في مباراة الإياب في مرمى محمد حميد. هذه كرة لعبت وعلى ما يبدو أن آسو حسب إشارة مخرج المباراة هو الذي سدد الكرة. آسو رستم صاحب ال5 أهداف والعائد من تجربة في استقلال خوزستان الإيراني في الدوري الإيراني. كرة في الخلف بغياب ماديرا، بغياب خضر علي، معاناة لفريق القرمة على المستوى الدفاعي، بينما في ليالي رمضان الرائعة الجميلة التي تعيشه فيها البلاد أجواء مثالية جدا، ولا أروع أيام رمضان في بلادنا الحبيبة وفي مدينة الرمادي. كيف تكون الأجواء هنالك؟ أكيد أكثر مثالية وتواجد لهذه الجماهير لتعطي جمال المدرج رونق كبير لهذه الجماهير يضاف إلى المباراة. هنا محاولة تلعب مرة أخرى تعود إلى كارمو الأوغندي التلاعب، ينقل الكرة على الجهة اليمنى، يحاولون في إرسال الكرة عن طريق ألان محي الدين، ممتاز ألان في الكرات العرضية، بينما الكرة تعود في الخلف. والمحاولة مرة أخرى هنا إدارة اللعب، عملية الدخول، أمارو يحاول، لا والله هذا شاب رزاق شاب يخطأ في العنوان، وكان يسبق بكرة إلى محمود خضير أو منتظر عبد الأمير، لكنها وصلت بالخطأ إلى الأثيوبي غاتوش بانو قادم من أثيوبيا من بلاد الحبشة سابقا. هنا الواضح أمامكم غاتوش بانو. حكم المباراة كان قريب، يقول مخالفة. سيد واثق محمد يشير إلى ضربة حرة مباشرة في هذه اللحظات. هذا حكم المباراة، شخصية حكم قوية يقود هذه المباراة. هنا تدخل، مخالفة قريب كان على ندفريك إفيونغ، هذا اللاعب الذي يتدخل في الكرة الأخيرة، والمخالفة على ندفريك في هذه اللحظات. محاولة وحكم المباراة في حديث مع سامر وقحطان، هذه الثنائية التي تقود نوروز. هدي يا سامر، هدي يا قحطان. والآن حكم المباراة ما عنده مشاكل، يعني تدخل أي حديث لا، الحكم يوقف، لأن جهاز حكم الراية، هذا الجهاز الهزاز الذي عندما يرفع الحكم المساعد الراية يتحرك ويشير بأن هنالك وضعية تسلل في حال كانت الأجواء مشحونة، ولا يمكن لحكم المباراة التركيز، بينما جماهير القرمة الحاضرة هنا للتشجيع، للاحتفال، للمساندة، وتنتظر عودة بانتصار بعد الخسارة الأولى للسيد أحمد خلف، كانت في ميسان أمام نفطها، أمام فرسان مملكتها ب3-2 في مباراة دراماتيكية كبيرة حضرت ما بين الفريق. المباراة متوقفة، والسيد واثق محمد يتحدث مع قحطان شثير وسامر سعيد في حديث مشترك يعتقد يجمعهم بمشرف المباراة، بأن الذي يجري الآن يجب أن يكون هنالك انضباط. سيد أحمد خلف حديث مع شهاب رزاق يعتمد عليه كثيرا، هذا أحمد خلف تجارب كبيرة مع الدهوك، مع القوة الجوية، مع النجف، مع نفط ميسان، مع الطلبة، أمور أتت بثمارها عندما يتواجد أحمد خلف في الخط ويدير الأمور الفنية للفريق أو يتواجد على الخط. هنا حديث، هل هنالك مشادة كلامية أو تأثير من الجمهور الذي يقف خلف الدكة الفنية لفريق نادي نوروز؟ ماذا يجري؟ حديث هذا مشرف المباراة الآن يواصل الحديث، جماهير القرمة تواصل التشجيع، ونتمنى أن تستمر المباراة. من الرمادي الحبيبة
ومن ملعب الرمادي أجواء جميلة جدا مع هذه الهتافات التي تؤازر صقور الغربية. حكم المباراة الآن يطلق الصافرة ويعلن عن بداية المباراة مرة أخرى، لأن اللعب توقف الآن الاستمرار لعملية لعب. كرة عالية تلعب إلى الأمام، البحث عن علاء الدين بشار الدالي، لكن لم تأتي ولم تصل. كرة تلعب إلى الأمام، هذا محمد دلاور الذي يحاول، بينما الكرة في وسط الملعب إرنلسون كارمو يعيدها إلى جيفرسون سيلفا، تلعب إلى الأمام بحثا عن منتظر عبد الأمير، لكن بالمباشر هي تصل إلى حارس المرمى حسن عباس. حسن يلعب الكرة بأريحية، يحاول هنا يعمل تكتيك حتى أنه الحارس يعيش الأجواء ويحتفظ بالكرة. هذا حسن عباس يتوقعون له مستقبل كبير. بداياته كانت من شباب نادي القاسم، الفريق المتألق جدا. نادي القاسم الفريق الذي يقدم دوري كبير جدا هذا الموسم، هو لا يتواجد ولا يقترب من الأربعة الكبار، لكنه بعيد عن العادات القديمة، بعيد عن ما كان عليه في المواسم السابقة، يصارع من أجل البقاء. هذا الموسم تألق كبير. سلامات مؤمل عبد الرضا، هذا عائد أيضا من تجربة احترافية في الدوري الإيراني، وبطل بطولة كأس الخليج العربي خليجي 25 في البصرة مع منتخبنا الوطني، والمدرب البرازيلي سيد خيسوس كاساس. 51 سنة لقحطان، المباراة 13 لقحطان، فاز في 6 وتعادل في 2 وخسر مباراتين، والمباراتين خارج ملعبه، الأولى أمام الجوية والثانية أمام نفط البصرة. وهذه كرة واصلة في منطقة الجزاء، بينما محاولة تلعب نقل الكرة، جيفرسون يحاول إرسال الكروس لكن اعتراض للعرضية. محاولة تلعب في منطقة الجزاء، تدخل ودفاع ممتاز من الأثيوبي بانوم، بينما كرة تلعب إلى الأمام. أحمد محمود يتقدم، نقل الكرة بالجهة المعاكسة، آسو يذهب إلى الأمام. آخر من سجل لنوروز في الدوري في مرمى الزوراء ندفريك يحاول والسقوط، وحكم المباراة يقول يا ندفريك يا إيفيونغ هذا الدفع عليه مخالفة، وبالتالي خطأ لشهاب رزاق فرحان لجوهرة وسط الملعب. التدخل الذي كان من ندفريك إيفيونغ، الواضح أمامكم النيجيري الذي كان في التدخل. يعولون على ندفريك في ظل غياب كلاوديو مارادونا، بينما مروان يحاول الكرة ضعيفة إلى خارج أرضية الملعب. ضربة مرمى عند محمد حميد في هذه اللحظات. هذا مروان حسين هداف الفريق، 13 هدفا لمروان حسين، الواضح أمامكم. تلعب المحاولة في وسط الملعب، تعود الآن لصالح ندفريك، يعيدها إلى الأمام لاعب نادي نوروز. كرة أرسلت من الخط الخلفي لكن تعود مرة أخرى لصالح صقور الغربية. القرمة مواجهة صعبة جدا أمام نوروز، ينتظرون من خلالها الكثير ولا شيء يحصل حتى اللحظة. تعادل سلبي من دون أهداف، وبداية المباراة بدأ فيها تأخير حتى توقف، حتى مخالفة الآن تأتي على أحمد محمود، والمحاولة تلعب الآن من خلال ضربة حرة مباشرة. تعود في الخلف كاساغا، يحاول فيها ينقلها إلى جيفرسون في محاولة لصالح صقور الغربية، تلعب عالية إلى الأمام، البحث عن المساحات. هذه واحدة من المساحات الآن، عملية مرور قد تكتب، منتظر يا سلام عملية المرور تلاعب بمحمد دلاور، لكن الحكم قال في سحب على المدافع الأيمن لنادي نورس. هذا محمد دلاور من الأسماء الرنانة في الدوري. لماذا؟ هو مدافع يمين لكن عنده مواصفات هجومية رائعة جدا، لظهير أيمن عصري في هذا الوقت. تشاهد الظهير الأيمن يتواجد قريب من 18 ياردة، يشارك في عمليات الهجوم مثلما كارفاخال، مثلما أرنولد، مثلما ريس جيمس، مثلما الكثير من الأسماء الموجودة في عالم الساحرة المستديرة، وكما يفعل السعود عبد الحميد. أنا برأيي في الوقت الحالي من أفضل اللاعبين في هذا المركز على المستوى العربي اللاعب السعودي الذي يتواجد في روما الإيطالي. الآن تشاهد محمد دلاور، هو ليس بالقيمة الكبيرة مع احترامات لدلاور وللسعود، لكن ليس بالقيمة الكبيرة التي تصل به إلى هذا المستويات، لكن على مستوى دورينا وما يجري والمعاناة في هذا المركز هو لاعب جيد جدا. هنا محاولة تلعب إلى منتظر عبد الأمير، تلعب إلى الأمام، تنقل إلى دالي. نسر قاسيون يتقدم في هذه اللحظات لتحليق صقور الغربية، يقدمون نسرهم السوري، يحاول ولكن
يبدو أن الحدود مغلقة والكرة إلى خارج أرضية الملعب في هذه اللحظات. رمية جانبية، هذا علاء الدين الدالي هداف نفط ميسان في دورنا في العام الماضي برصيد 18 هدفا، واليوم يتواجد في الخط الهجومي لنادي القرمة، عنده هدفين، واحد في الكهرباء وواحد آخر في نفط ميسان فريق السابق. الآن يبحث عن هدف ثالث، وهذه كرة ركنية ربما تشاهد فيها علاء الدين بشار الدالي يسجل الهدف الأول مع تواجد ليوسف أمارو. هنا الكرة التي ستلعب من الجهة اليمنى، الفرصة الآن لصالح لاعبي نادي القرمة، منتظر يرسل كرة عالية في منطقة الجزاء، ولكن التدخل موجود، عائدة بشكل ممتاز، لكن يا شهاب هذه يتميز فيها لاعبي الارتكاز، لماذا لم تسدد؟ واعتقد الذي تباطأ هو مؤمل عبد الرضا وليس شهاب. عودة لاعبي القرمة فيما تناقل الكرات، ندفريك إفيونغ يحاول في هذه اللقطة، ينتظر الكرة في وسط الملعب، منذور مع بنهم مرة أخرى، الكرة تصل لصالح لاعبي فريق نادي نوروز، والمخالفة من حكم المباراة بوجود ضربة حرة غير مباشرة في الأوفسايد. نوروز لو فاز في المباراة إلى أين سيذهب؟ سيصبح عند نوروز 34 نقطة، سيتساوى بالرصيد مع الطلبة. وماذا يجري إن تساوى نوروز مع الطلبة بالرصيد من النقاط؟ نوروز فاز على الطلبة، بالتالي قفزة من المركز رقم 10 إلى المركز رقم 6، وأيضا إلى لا والله نوروز راح يروح وين؟ إلى المركز الخامس. لماذا؟ هو عنده 30 نقطة، لا خامس ولا سادس يا معلق المباراة، سيسبح في المركز السابع بدلا من فريق القاسم ويتفوق عليه بفارق الأهداف كونهم تعادلوا. وهنا الكرة تعود في الخلف، بينما القرمة الذي يملك 27 نقطة لو فاز سيصبح عند القرمة 30 نقطة، سيساوي رصيد نوروز، ولو تفوق على نوروز سيأخذ مكان نوروز ومكان النفط ويصبح في المركز العاشر. هنا المخالفة التي أشار إليها حكم المباراة ومؤمل عبد الرضا في وسط الملعب يحصل على الخطأ، بالتالي كرة في الوسط الآن تلعب عالية من جانب لاعبي نوروز. أبناء السليمانية يحاولون بالرأس، الكرة المنتظرة في هذه اللحظات تلعب لصالح لاعبي فريق القرمة صقور الغربية، يحاولون، وعلاء يضغط في هذه اللحظات في مراقبة من الأردني محمد حسين زرقات. وهنا الكرة التي تلعب من جانب الدالي إلى يوسف أمارو لاعب جمهورية النيجر. يوسف يحاول، ينتظر كرة تلعب إلى منتظر عبد الأمير، منتظر يحاول، ينتظرون الفرصة، بشار عداها ولكن وصلت مباشرة إلى حارس المرمى حسن عباس. في هذا التوقيت وصلت إلى حارس المرمى حسن عباس، وبالتالي تصل المحاولة إلى حارس مرمى نادي نوروز. حقيقة يعني صعوبة في النظر، أن الزي عند الفريقين هو ما بين الأحمر والبرتقالي، لكن صعوبة حقيقة في النظر بشكل كبير على المشاهد وعلى المتابع وعلى من يتواجد في خلف الشاشات. وهنا لاحظت تقارب كبير يعني ما بين الألوان، سامر سعيد لون الموشح بالأسود الأحمر لنادي نوروز مع البرتقالي الذي يتوشح بالصقر لصقور الغربية. كرة تلعب أمارو يحاول، علاء الدين بشار الدالي يحاول في كرة تلعب على الطرف، ولكن متابعة منتظرة تنقل بشكل ممتاز، قراءة رائعة للكرة التي لعبت. وهنا محاولة تلعب الفرصة والانفراد، آسو يتقدم ليسجل في مرمى حميد، ولكن جيفرسون البرازيلي بتغطية برازيلية رائعة لجيفرسون سيلفا. وهذه المحاولة التي تلعب وتنقل عالية إلى الأمام في محاولة ارتداد، لكن لاعبي القرمة تراجعوا والمحاولة وصلت إلى حارس المرمى الذي بالمباشر أعادها لصالح نادي نوروز في الدفاعات، من حارس المرمى حتى الدفاعات. هنا المحاولة والكرة التي تصل إلى رمية جانبية الآن. مباراة الذهاب 3-1 في انتظار الثار من مباراة الإياب. نوروز قد يسجل حضور في المباراة مبكر، لكن تحفظ كبير إلى الآن من الطرفين، من جانب السيد قحطان شثير ومن جانب السيد أحمد خلق. يعني قحطان المميز مع نوروز
الذي لا يخسر على ملعبه، آخر ما فعل تعادل مع نادي الزوراء، وأحمد خلف الذي فاز على القوة الجوية هنا وتعادل مع الكهرباء وحقق نتائج كبيرة. القرمة الذي استلمه أحمد خلف وهو تعرض لآخر خسارة أمام دهوك، تعادل مع الكهرباء، فاز في البصرة على الميناء، فاز في ملعبه على القوة الجوية هنا، وخسر في رحلة صعبة إلى نفط ميسان حملتها الكثير من الأخطاء الدفاعية مع خسارة كبيرة لماديرا مع خضر علي. وهنا الهتافات، هذا هداف الدوري في 14-15 الآن، هل اشتاق إلى هذا الرقم خصوصا ما يفصله عن متصدر الهدافين 3 أهداف عن غوستافو هنريك لاعب فريق زاخو. بينما كرة تلعب إلى الأمام، الفرصة تبعد إلى خارج أرضية الملعب، رمية جانبية في هذه اللحظات، والمتعة في انتظار أن تحضر يا جيفرسون سيلفا. هنا المحاولة، الكرة تصل مباشرة إلى منذور، ممتاز في الكرات الطويلة بالرأس أو بالصدر، تتهيأ من آلان محي الدين في أوان مباشر إلى حارس المرمى محمد حميد. بينما كرة وتدخل، تأتي كرة في وسط الملعب، إبعاد من منذور، تعود المحاولة في انتظار التدخل الذي يحضر من ريتشارد كاساغا الأوغندي. عندنا نيجيري، عندنا أثيوبي، عندنا أوغندي، وعندنا من النيجر، والأسماء الأفريقية حاضرة فيما تكمل قائمة أو تستكمل قائمة المحترفين بزريقات من الأردن، ووائل بن عثمان من تونس، وعلاء الدين الدالي من سوريا. وهنا الكرة التي تلعب مرة أخرى تصل في هذه اللحظات لصالح لاعبي نادي القرمة. نقل الكرات، الفرصة عالية إلى الأمام، واصلة المحاولة فيها تقدم. علاء الدين الدالي أخذ مساحة، يحاول بالكنترول، الله، محاولة ممتازة وكرة أولى مبادرة من جانب علاء الدين الدالي في منطقة الجزاء، لكن حارس المرمى حسن عباس يواصل التألق، يواصل الإبداع حارس المرمى. وهنا أحمد خلف يوجه اللاعبين بكيفية وضع الكرة، يعني المدرب يقول للاعب هكذا تضعها في المرمى. لاحظ علاء الدين بشار وبصعوبة حارس المرمى حقيقة أخرج الكرة وأبعدها عن المرمى بطريقة رائعة وجميلة وارتماء جميل. كرة تلعب فيما رأسية، مروان يقدم كرة إلى بنوم، يلعب الكرة بالاتجاه المعاكس، تقدم ندفريك، يحاول في الكرة آسو بالمراوغة، يعمل الكرة جميلة باتجاه المهاجمين لكن لم يكتب لها نجاح. فيما إبعاد للكرة، دلاوار عرضياته ممتازة، دلاوار اختراق رائع، قطع الكرة تعود عكس الاتجاه، مرتدة أين أمروه، ومنذور يعيد الكرة بالمباشر إلى الخلف في انتظار وصول مؤمل وأمروه وعلاء الدين الدالي، ولكن لا أحد يصل في هذا التوقيت، والكرة مباشرة عند حارس المرمى حسن عباس. يوم الختام، والختام جميل جدا بلقاء كبير في بغداد يجمع الشرطة بالطلبة، والذي يواصل المسعى نحو الصدارة. فريق الشرطة يواجه فريق كبير، يواجه الطلبة في رحلة صعبة للشرطة من أجل الدفاع عن اللقب في ظل التوهج الكبير لزاخو والضغط المباشر للزوراء، لكن عنده مباريات مؤجلة فريق الشرطة. هذه محاولة تلعب وتغادر إلى خارج أرضية الملعب في هذه اللحظات، مرت على الياباني، مرت على أحمد محمود، نوروز يقولون أحمد محمود، يحاولون أن يسجلوا هدف أول لاعبي نوروز. ضغط كبير على المرميين، وهنالك حذر كبير في خطوط الدفاع بالنسبة لفريق نوروز وبالنسبة لفريق القرمة، للمضيف ولصاحب أو للضيف. صاحب الأرض هو المضيف والضيف هو فريق نوروز. كرة تلعب من الجهة اليمنى، محاولة تصل إلى الأمام، لاعبي نادي القرمة يحاولون. مؤمل عبد الرضا من هذا المكان سجل هدف جميل جدا في مرمى الميناء في قلب الفيحاء، اللي يسجل اليوم هدف جميل جدا يكتب لمؤمل بأحرف من ذهب، ويقدم انتصار لأحمد خلف ليصحح الخسارتين أمام زاخو وأيضا أمام نفط ميسان، واحدة في الشمال وأخرى في الجنوب الغربي. كرة تلعب تعود من جانب محمد حميد فرحان،
ينقل كرة لمحمود خضير، ممتاز دلور، القراءة الرائعة تعود بكرة لصالح آسو رستم، لكن تعود المحاولة مرة أخرى. نيدي فريك يحاول، النسر الأخضر يتقدم، يقدم كرة باتجاه محمد دلور، لكن الأوغندي يتدخل ويبعد كارمو في هذه اللحظات الكرة إلى خارج أرضية الملعب، رمية جانبية. سلامات للغائبين، أسماء تعطي إضافة كبيرة إن تواجدت، خصوصا كلاوديو مارادونا الاسم الغائب الأبرز عن المباراة، بينما دلاوار يلعبها على طريقة الإنجليز، وإبعاد يأتي من البرازيلي باتجاه اللاعب منتظر عبد الأمير، وأعتقد هنالك إشارة لمخالفة وأوفسايد، لا أعلم ما الذي حصل. هذا حسين منذور لاعب ممتاز في وسط الملعب الدفاعي، أدوار رائعة منذور. هنا الكرة التي أبعدت ولمسة يد على محمد دلور، رآها المساعد الأول لحكم المباراة، الحكم الدولي المساعد السيد أحمد صباح قاسم. تعود الكرة في الخلف، أفضل حكم مساعد في البلاد لعام 2025 هذا الموسم حسب آخر حضور لإحدى الجوائز التي حضرت. هنا المحاولة إلى خارج أرضية الملعب، الكرة التي وصلت إلى رمية جانبية. قحطان جالس في الدكة يشاهد، يناظر ماذا يحصل الآن، وفي انتظار أن يسجل نوروز أو القرمة حتى تشتعل الأجواء. رمية جانبية عند دلاوار، على التنفيذ يحاول محمد يلعب كرة في منطقة الجزاء، إبعاد أول وإبعاد ثاني، ولا زالت الكرة في حيازة نوروز، تلعب إلى الأمام وتعود مرتدة عكس الاتجاه، فيما ضغط من الدالي، زريقات يبعد وتعود المحاولة باتجاه مروان يحصل على كرة يلعبها، وكرة تلعب من الجانب البعيد إلى الجانب القريب، عرضية تصل في هذه اللحظات إلى نيدفريك إفيونغ، عالية في منطقة الجزاء، واصلة لآسو، قد نشاهد هدف أول يا آسو، والسور الحصين لوسط الملعب تدخل مع عودة للدفاع، تلعب المحاولة، أين أمرو؟ مرت على مؤمل، وعادت مرتدة الآن، عادت بالاتجاه المعاكس، رتم بطيء، تحفظ كبير، أرجوكم ابتعدوا عن هذا ولنشاهد مباراة ممتعة. هذه محاولة وإبعاد من ريتشارد الأوغندي، والكرة تعود في خط الدفاع، تنقل من كارمو الذي يفقد الكرة. لاعب الارتكاز ليس بمستوى الطموح، نشاهد لكارمو وغياب محمد مزهر أيضا أعتقد في دكة الاحتياط. يوسف أمرو يحاول، يعولون عليه كثيرا، لاعب ممتاز جدا القادم من الملعب التونسي، بينما كارمو يمرر كرة تقطع، هذه خاطئة وهذا ما تحدثت عنه. آسو يتقدم يبحث عن مساحات تسديدة، ومحمد حميد موجود في المرمى يرد هذه الكرة التي استهدفت مرمى محمد حميد وذهبت إلى خارج أرضية الملعب. في هذه اللحظات الكرة تذهب إلى ركنية لصالح نادي القرمة. لاحظ التسديد من آسو، والكرة التي ذهبت مباشرة إلى خارج أرضية الملعب. هذا محمد حميد، وهنا الركنية التي تلعب وفي منطقة الجزاء، مبعدة من جانب أمر العائد إلى الأجواء والأدوار الدفاعية. كرة تلعب إلى الأمام، منتظر من مؤمل سريع يتقدم في هذه اللحظات، يحاول مؤمل يبحث عن من هو أقرب، مؤمل يمر بشكل ممتاز، مؤمل يتلاعب بالدفاعات في انتظار كرة من الجهة اليمنى تلعب وتعود إلى الخلف الآن، ومحاولة تهدئة اللعب، تغيير الاتجاه، تشتيت ذهن الخصم وفتح المساحات في الدفاعات. وهذا محمود خضير يلعبها ساقطة في منطقة الجزاء، مرت على مؤمل عبد الرضا، ذهبت إلى خارج أرضية الملعب، كانوا يأملون أن تضعها في المرمى يا مؤمل، ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب. حديث من جانب حارس المرمى. لاحظ هنا الكرة أتى من خلف الدفاعات، من خلف زريقات، وصل إلى منطقة الجزاء ومرت عليه الكرة، ولو وصل إليها لأعلن عن الهدف الأول لصالح صقور الغربية. حارس المرمى حسن عباس على التنفيذ، والكرة التي ستلعب من ركلة المرمى.
هذا منتظر. هنا يحاولون على كرة تنقل إلى الأمام لصالح شهاب رزاق. في وسط الملعب يحاولون بكرة ممتازة تنقل، والمحاولة لا زالت لصالح كارمو، يلعبها والتدخل موجود حاضر من إزريقات في كرة تصل إلى ندفريك، منتظر في انتظار أن يقطع كرة. دلاوار يبعد كرة إلى دفاعات نادي القرمة. استلام ممتاز في توقيت رائع من شهاب. تلعب الكرة في وسط الملعب. مؤمل عبد الرضا يحاول حوار في وسط الملعب إلى كارمو. كارمو ينتظر لاعب في الخط الأمامي لكن يفضل العودة إلى الخلف من أنغولي إلى أوغندي. والبلدان الأفريقية تشع نورا في دوري محترفين العراق. تلعب المحاولة إلى الأمام وتصل إلى خارج أرضية الملعب. رمية جانبية. أحمد خلف وانتظار لتحديث جديد على مستوى النتيجة لتحقيق انتصار جديد. هنا الكرة التي تغادر إلى خارج أرضية الملعب. رمية جانبية تلعب سريعة وتعود منقولة من جانب لاعبي فريق نادي نوروز. مرة أخرى تصل على الطرف، تنقل بمحاولات مستمرة ومنتظرة في الدفاعات عند لاعبي فريق نادي نوروز. تنقل عالية إلى الأمام. محمود يحاول وينتظرون تقدم، وكرة في وسط الملعب تلعب إلى خارج أرضية الملعب في هذه اللحظات. هذا دلاوار والمحاولة إلى الخارج. رمية جانبية. هذا علاء الدين بشار الدالي الذي يحاول، وهنا محاولة علاء والهدف. كرة في الوسط تعود في الدفاع لصالح لاعبي القرمة. محمد حميد. محاولات لا زالت، ومحمد يحاول يغير في اتجاه اللعب في هذه اللحظات. محمد حميد. كرة في الوسط تلعب وتعود عملية التمرير، ولكن الكرة واصلة في وسط الملعب مع مخالفة لصالح القرمة كما يقول حكم المباراة. هذا الأوغندي ريتشارد كاساغا. هنا التدخل من مروان من دون كرة. والمحاولة تعود لصالح الحارس حسن عباس. كرة في الوسط ومحاولة تنقل عالية من جانب حارس المرمى. واصلة إلى الآن النتيجة سلبية، وننتظر أن يتغير الوضع بعد نصف ساعة من اللعب. كرة تلعب إلى رمية جانبية لصالح القرمة. محاولة إلى الأمام من جانب محمد دلاوار من خلال رمية جانبية. هذا أحمد محمود والكل في منطقة الجزاء. عالية ورأسية من دفريك، وإبعاد يأتي. إبعاد يأتي فيما علاء الدالي يلعب كرة. مؤمل يأخذ الآن، صارت سهلة على مؤمل. يتقدم مؤمل سريع، لكن تدخل ممتاز من تقي فلاح وإعادة الكرة في الخلف. وائل بن عثمان يحاول على كرة يحافظ فيها، لف ودار، والتونسي يمرر كرة إلى تقي فلاح. تقي الذي يلعب الكرة عالية
تصل في الخط الأمامي، وإبعاد إلى رمية جانبية. إبعاد إلى رمية جانبية. تلعب الكرة من خلال رمية جانبية لصالح نادي نوروز. محاولة في الوسط إلى منتظر عبد الأمير، يفكر في جيفرسون، يلعبون كرة تقطع وتعود إلى ندفريك. تباطؤ في نقل الكرات إلى الأمام من جانب لاعبي القرمة، فرص موجودة، كرات مقطوعة لكن تحول بطيء. وهذه كرة تلعب لصالح مروان. مروان يحاول في الطرف، ينتظر، لا هذا آسو رستم. آسو يمرر كرة، يحاول أحمد محمود لاعب مهاري، والكرة تلعب عالية باتجاه مروان ومباشرة إلى أحضان الحارس محمد حميد. دلور بكرة عالية في منطقة الجزاء، وإبعاد يأتي، والكرة إلى رمية جانبية لصالح القرمة. لا تدخل من لاعبي القرمة. من رمية جانبية تلعب الكرة، والنقلة وكرة تقطع وتعود مرة أخرى إلى نوروز. محاولات وكرات تلعب مرة أخرى. مروان أحمد محمود يحاول التدخل والرمية، لا والله الكرة لا زالت، مرة وصلت لصالح آسو، يحاول فيها، ينتظر، والكرة عالية ورأسية ندفريك إلى أحضان محمد حميد. وصلت مباشرة إلى أحضان محمد حميد. مرة أخرى والكرة التي تصل في هذه اللحظات باتجاه حارس المرمى حسن عباس، كلها كرات طويلة وعدم الاحتفاظ بالكرة، وكرات خاطئة ومقطوعة، ولا زالت المباراة بتعادل سلبي. هذا الأوغندي، والكرة التي ستلعب من حارس المرمى الآن وصلت، تعود مرة أخرى، كرات طويلة والاعتماد على الأخطاء في قلوب الدفاع، يعني تنوع في وسط الملعب غائب عن الفريقين، وصانع الألعاب الذي يفتح المساحات ويحافظ على الكرة غائب، حتى أمروه. هنا يلعب كرة يوسف وتصل علاء الدين الدالي، يتقدم والكرة إلى خارج أرضية الملعب. رمية جانبية بتدخل بن عثمان، تصل المحاولة إلى رمية جانبية للقرمة حسب إشارة واثق محمد. علاء الدين الدالي الذي يبحث عن نسخة التي كانت في نفط ميسان في دورينا، في أول مواسم دوري نجوم العراق في الليغا العراقية. لا زالت الأمور هنا تسير مع علاء بشكل مغاير عما كانت في الموسم الأول. هنا المحاولة التي تلعب من منذور، إبعاد ورأسية من جيفرسون، تلعب الكرة إلى الأمام لكن تدخل من وائل بن عثمان، إبعاد يأتي، رأسية محمود خضير تعود إلى منتظر عبد الأمير، منتظر الذي يحاول، تلعب إلى محمود، واصلة في منطقة جزاء حارس المرمى حسن عباس الذي يحافظ على الكرة. وكأن احتفاظ حارس المرمى بالكرة في أكثر من لحظة دلالة على قناعة بالتعادل، لا أعلم. أم هنالك كرة تلعب للتقدم، مروان وحميد، الله، محمد حميد يرد، يتصدى، تعود الكرة وحميد على مرتين والثالثة مسك، تصدى بمرتين والثالثة مسك، مع تألق كبير لحارس مرمى القرمة والمنتخبات الوطنية. هذه كرة وصلت إلى مروان كما يشتهي، لعبها باليمين، عادت ويمينية محمود، لا أحمد ولا مروان ولا عرضية ندفريك تمكنت من الوصول إلى مرمى الحارس محمد حميد. هذه كرة أخرى تلعب إلى الأمام، المحاولة واصلة في الطرف لصالح لاعبي فريق نادي نوروز، تغادر إلى رمية جانبية. ندم على ضياع الفرصة من أحمد محمود.
وكرة تلعب مرة أخرى، رمية جانبية لصالح نادي القرمة كما يقول المساعد بهذا التدخل الأخير. هنا التدخل الذي كان وهذه المحاولة التي حضرت، بينما كرة ستلعب في هذه اللحظات فيها تدخل. أحمد محمود، محاولة في وسط الملعب تعود مرة أخرى، وهنا حكم المباراة في هذا الحديث يطلق الصافرة. هل هنالك احتكاك؟ دكتور واثق محمد كان قريب من الحالة. لاحظ التدخل ما بين أحمد محمود وجيفرسون، وحديث حكم المباراة أتى مباشرة. كرة عالية واصلة في مناطق دفاعات فريق نادي نوروز. تعود الكرة في وسط الملعب، آسو يحاول تدخل وافتكاك للكرة، الحكم يقول شرعي، تحول وأمره يحاول إظهار مهارته في هذه اللحظات، لكن التدخل أنقذ الموقف، وبالتالي الكرة قطعت ووصلت إلى خارج أرضية الملعب بتدخل وائل بن عثمان. في هذه اللحظات كرة تلعب ودفع، والحكم أيضا يقول رمية جانبية. رمية جانبية في هذه اللحظات، أو لا، مخالفة على علاء الدين الدالي في هذا التدخل. مباشرة أتى القرار، وهنا نشاهد الهتافات تتواصل في هذه المباراة. محاولة تلعب مرة أخرى إلى خارج أرضية الملعب، يا مكثر خروج الكرة من الجانب اليمين أو اليسار بالنسبة للطرفين، ولا حتى تحديث على مستوى النتيجة وتسجيل هدف. أمر يتقدم، يحاول ينقلون كرة في وسط الملعب، عملية قطع الكرة وإلى خارج أرضية الملعب. هذه الكرة الهتافات تتعالى والتفاعل من الجماهير مستمر، عسى ولعل أن يتغير واقع الحال. يأملون بهدف، متى يأتينا الهدف الأول؟ من يأتينا بالجول؟ ومن يسجل الكرة في الأولى في مرمى حسن؟ الدالي يحاول، وقتالية رائعة من زرقات، لكن وائل بن عثمان هو الذي قطع الكرة. تلعب المحاولة وتعود ريتشارد كاساغا يعود، محمد حميد يلعبها إلى محمود خضير، سامر يوجه بالضغط من جانب ندي فريك، يحاولون، هذا مؤمل الذي لعب الكرة، كارمو يحاول قطع ممتاز، الفرصة الآن لصالح نوروز، قد نشاهد الهدف الأول، آسا يسدد وحميد يتصدى، والكرة في أحضان حارسي المرمى. محمد حميد قائد الفريق وحارس المرمى يتصدى في هذه اللحظات. مخالفة بوجود أوفسايد، حكم المباراة يقول ضربة حرة غير مباشرة. لا زالت النتيجة تعادل سلبي أيها الأحبة في كل مكان. قبل سهرة الديربي، قبل الحضور في ديربي بغداد، أنظار على المباراة قبل الأخيرة للجولة 22. إلى الآن التعادل السلبي، وكرة تلعب مرة أخرى تصل في وسط الملعب. شهاب يحاول ومرت على مؤمل لتذهب إلى خارج أرضية الملعب. هذا منتظر عبد الأمين، رجعوه على اليسار. منتظر قافلة لا تعمل إلا بالجهة اليسرى. تغيير تكتيكي من المدرب أحيانا، تعزيز الأدوار وتغيير في ستايل اللعب بالنسبة للجناحين. ضربة حرة مباشرة في مكان خطير، مكان خطير جدا على مرمى الحارس
محمد حميد. هي بمواجهة المرمى؟ لا، هي من الجانب. لماذا الكرة من مكان خطير؟ لأن هذه الكرات يمتازون فيها لاعبين نوروز من تسجيل الأهداف، لامتلاك آسو، لامتلاك مروان بن عثمان وزريقات، بانوم، منذور، كلهم ممتازين في الوصول إلى الكرات العرضية هذه. نضيف إليهم ندفريك إفيونغ، وهنا التدخل والمحاولة وضربة حرة مباشرة في هذه اللحظات. كرة على يمين حارس المرمى محمد حميد، عسى ولعل أن تأتينا بالهدف الأول. آسو مروان الهداف والوصيف بالنسبة لفريق نوروز. من يفعلها الآن؟ الكرة التي سترسل عالية في منطقة الجزاء، وإبعاد يأتي من دفاعات فريق القرمة. ضاعت، وكرة خطيرة كما قلت لكم لتذهب إلى خارج أرضية الملعب. هذا منذور كان موجود وأعطاهم إنذار ثاني، والثالث ربما في المرمى. أحمد خلف قلق جدا من الفراغات ما بين قلبي الدفاع، خذوها مني. يتحدث مع المساعد السيد وسام طالب، يعلمون جيدا بما يجري في قلبي الدفاع. وهذه واحدة مرت وردة الفعل كانت من حارس المرمى، لكن أمانة كرة خطرة وإلى خارج أرضية الملعب وصلت في اللحظات الأخيرة. كرة في الخلف، كاساغا، ريتشارد يحاول ينتظر زميل، أين بشار؟ أين الدالي؟ يلعبها إلى مؤمل عبد الرضا. مؤمل يعمل فوارق كبيرة، مؤمل بتحركاته من اليمين واليسار. وهذه محاولة أخرى تنقل في هذه اللحظات إلى منتظر عبد الأمير. منتظر مدير اللعب هنا. المحاولة هذا ألان على الكرة. ألان زاوية الرؤية بعيدة جدا، بالتالي هذا منتظر الذي يستلم. تلعب المحاولة والفرصة تنقل. منتظر بكرة أرضية، إبعاد وعودة الكرة بالخطأ. فيما كرة تلعب، متى تسجل يا دالي؟ متى تظهر يا علاء؟ متى تمسح على المصباح يا علاء الدين؟ هل ينتظر أن يظهر لك العفريت ليقول أيا سجل وأنا بين يديك يا دالي؟ لا شيء يحضر الآن، وعلاء الدين الدالي يحتاج إلى جهد أكبر ليسجل هذه الكرة. أمارو مجهود ممتاز. لماذا الالتفاف؟ مرر يا أمارو باحتراف، كن حاضر كلاعب محترف. لاعب أنت كنت ترى لاعب قريب وبإمكانك إخراج كرة للاعب من دون أوفسايد، لكن كل هذا لم يحضر. بينما محاول الآن لتسجيل الهدف، للرد السريع، لإعادة التقدم، لتسجيل هدف جديد. تدخل أمام أنظار حكم المباراة، واثق يقول كلا. وهنالك كرة تلعب إلى الأمام. أمارو يتقدم، مر يحاول أسد النيجر، يذهب إلى الأمام وتدخل وافتكاك، وكرة تعود. أمارو يحاول والإبعاد إلى رمية جانبية. سلامات يا آسو. هل سقط آسو بفعل فاعل أم إن السقوط كان ذاتي؟ هنا ما الذي جرى في اللقطة الأخيرة؟ ننتظر الجواب من مخرج المباراة. السيد واثق محمد يتقدم إلى الأمام باتجاه آسو ليرى ما جرى. لا، صدام مع كارمو وإعثار لآسو، وحكم المباراة كان قريب، لم يشير إلى شيء. وفي هذه اللحظات ربما ينتظر دخول للكادر الطبي لإعطاء العلاج وإعادة آسو، أم إن الحكم صفر إذانا ببدء اللعب مرة أخرى. ورمية جانبية ستنفذ. الرمية الجانبية التي ستلعب الآن لصالح لاعبي نوروز. الوقت الأصلي أيها الأحبة أيها المتابعون انتهى، نفذ العداد، ونحتاج إلى وقت إضافي يعطي حكم المباراة ويرفعه في اللوحة الحكم الرابع. وهذه كرة تلعب، تؤخذ من جانب لاعبي القرمة. مؤمل يحاول يمرر كرة قريبة، 3 دقائق وقت بدل ضائع في هذه اللحظات يعطيها حكم المباراة. بينما كرة تعود إلى محمود خضير، عالية باتجاه الدالي. الدالي يحاول وإبعاد من وائل بن عثمان. دلور يعطي كرة على طبق من ذهب للاعبي القرمة. تعود مرة أخرى. أخطاء متكررة في دفاعات نوروز قد تكلفهم هدف، وهذه واحدة قد يستطيعون الحياز عليها وما بين القد وربما وحتى ننتظر بفارغ الصبر هدف من هنا وهناك. اختراق وكرة تلعب وتدخل وإبعاد، والكرة تعود. رأسية خضير تصل إلى مؤمل، يأخذ مساحة للالتفاف، للمرور، للهروب من مراقبة محمد دلور. تعود الكرة باتجاه كارمو الذي يحاول، والكرة بالمباشر إلى حسن عباس. يعيدها حارس المرمى إلى أرضية الملعب قبل أن تغادر. وصلت بين يديه والآن في انتظار تشتيت كرة. شوط
سلبي، فيه محاولات قليلة وفيه تحفظ كبير في الشوط الثاني، باعتبار القرمة فريق صاحب أرض وصاحب جمهور ومضيف للمباراة. هل يخرج إلى الهجوم؟ سؤال يطرح وفي انتظار جواب من أحمد خضير ورفقاء. هذه كرة تلعب، أو عفوا أحمد خلف. أحمد خضير في القوة الجوية، هذا أحمد خلف سابقا في القوة الجوية، الآن في القرمة. كرة تصل إلى آسو، تلعب عالية إلى خارج أرضية الملعب، ركنية الآن في محاولة على مرمى محمد حميد من كرة ثابتة. وكلما وصل نوروز بكرة ثابتة إلى منطقة جزاء القرمة وصل خطر يبان أمره في انتظار أن يتم هذا البيان بهدف في مرمى محمد حميد. كرة تلعب من ركنية على يمين محمد. من المرسل؟ من الذي سيلعب الكرة؟ أحمد محمود على العادة يلعب كرة عالية، لافة وحميد يبعد وتعود المحاولة عكس الاتجاه بمرتدة، ولكن لم يكتب لمرتدتهم نجاح واستعادوها لاعبي نوروز، فيما كرة تلعب ورأسية وتدخل من كاساغا. تلعب المحاولة تصل لصالح نوروز قبل لحظات من إطلاق الصافرة من حكم المباراة. هل في هدف لأبناء السليمانية؟ هل في تقدم للمارد الأحمر؟ ختامها بركلة حرة مباشرة أخيرة. سلامات آسو، يعلمون جيدا بخطورة آسو رستم. لاحظ هنا التدخل الأخير الذي كان من جانب ريتشارد كاساغا، وفي ما يأتي هنا ضربة حرة مباشرة. الكرة الأخيرة، المحاولة الأخيرة، دلاور من اليمين واليسار حاضر وموجود في الأخير باتجاه ندفريك في اتجاه إفيونغ، والكرة إلى خارج أرضية الملعب، بينما حكم المباراة أيها الأحبة يطلق الصافرة معلنا نهاية شوط المباراة الأول. تعادل سلبي ما بين القرمة ونوروز من دون أهداف، في انتظار العودة مع لحظات قليلة قبل بداية شوط المباراة الثاني. استراحة قصيرة ونعود إليكم إن شاء الله. لاعب منتظر عاتل عد، منتظر مر، والكرة لا زالت مستمرة لحسام. جول! هذا هو سويعيد، والهدف الأول. الكهرباء يسجلون أول أهداف المباراة. نعم، الفريق الذي يولد الحماس ويشعل المنافسة لا يعرف سوى طريق الهجوم واللعب الجميل. هذا هو الكيان، ليس مجرد اسم بل هو طاقة كروية متجددة هنا في معقل الصواعق، في معقل الزوراء. يصنع نعم ويرسم ويسجل السويعيد وأول أهداف اللقاء. الصناعة تأتي من نهاد محمد، والسويعيد حطها بالراس بأول أهداف المباراة، بهدف أول لنادي الكهرباء. محمد السويعيد من الكهرباء وتصل هنا الابعاد. ياتي عمر ومرت لنهاد محمد، هذا الثاني يا نهاد، عد الثاني
الثانية. نهاد محمد يرفض الاحتفال. نهاد محمد وللمرة الثانية هنا الكهرباء نعم يتجدد في معقل الصواعق في ملعب الزوراء، يرسمون المجد بأقدام لاعبهم، لا يعرفون المستحيل، يتقدمون بهدف ثاني بالمباراة. وهذه المباراة الرائعة والهدف الثاني للكهرباء عن طريق اللاعب نهاد محمد. شاهد هنا الكرة وهنا النقلة، هنا الاسيست الجميل من ستار جبار، اخطأ بها عمر نوري واستغل هذا الخطأ نهاد محمد ليعلن عن ثاني اهداف الكهرباء. اسيست رائع من المدافع. شاهد هناك من المدافع ستار جبار مرة ليخادع المدافعين، اخطأ بهذه الكرة عمر نوري، وغلطة الشاطر خلاص يا عمر تكلف هدف. لا نقول غلطة الشاطر بل غلطة المدافع تكلف هدف يا عمر نوري، وهذه كلفت الكرخ بهذا الخطأ هدف التقدم والهدف الثاني لنادي الكهرباء عن طريق اللاعب نهاد محمد. فابريس يلف ويدور بوسط الملعب، نقلة خاطئة ويوسف السودا يستغل هذا الخطأ ويسدد. الله، هدف أول، هذا صاروخ من القلعة الصفراء. نعم بأول أهداف المباراة بهدف وبصاروخ. هنا نادي أربيل، هذا الفريق الذي اعتاد على الصعود فوق قمم الجبال، قادم بكل شموخ، يريد أن يفرض نفسه في مباراة اليوم، يبحث عن كسب النقاط وبكورة رائعة بتصويبة رائعة. يوسف بن سودة، الله الله الله، بكرة لا تصد لأربيل. هولير بهدف أول، بهدف رائع جميل من يوسف بن سودة، حاول بذلك الطيران. رضا عبد العزيز والكرة صعبة وبعيدة على الحارس، وهدف أول لنادي أربيل. كلي تعدي عند خالد بهذه الكرة، ومحمد يقطب هذه الكرة عند أحمد نعيم، مر يا أحمد، عدى أحمد نعيم لمحمد قاسم، تدرك الكرة دومينيك مندي، جول يا مندي. دومينيك مندي يسجل هدف التعادل. نعم هنا النجف، هنا غزلان البادية بعزيمة الغزلان، يركضون في سهول البادية، لا يعرفون التعب، لا يهابون الخصوم، يسعون من أجل الاقتناص للنقاط الثلاثة وإسعاد هذه الجماهير المتواجدة. لا مجال للتراجع ولا مكان للخوف، هي معركة كروية بنكهة عراقية أصيلة ما بين النجف وأربيل. هنا الكبرياء، هنا نعم منجم النجوم بسرعة الغزلان ومكر الفهود، يسجلون هدف التعادل. يأتي من محمد قاسم بوسط الملعب المباراة، سفيان والكرة لفرانك سيدريك، روى يوسف، عدى بهذه الكرة بهذه الطريقة، روى بنقلة لفرانك سيدريك، مر فرانك سيدريك، سدد فرانك سيدريك الثاني. الله، يوسف بن سودة والهدف الثاني. هولير يسجلون ثاني أهداف المباراة. اللهب الأصفر، نعم اللهب الأصفر، والهدف الثاني بهذا اللقاء. يوسف بن سودة يسجل الهدف الثاني بالمباراة للقلعة الصفراء، تحصن أسوارها بهدف ثاني بطريقة جميلة، بأسيست رائع، بحركة ونقلة رائعة من فرانك سيدريك. هو عدى، مرر هذه الكرة على طبق من ذهب ليوسف بن سودة، شاهد المرور من روى يوسف لفرانك سيدريك بهذه الطريقة، بهذا المرور، نعم ببرودة الأعصاب. ويا لبرودة أعصابك يا يوسف بن سودة على الهدف الثاني، على الهدف الجميل. هذا الرسام، هذا الفنان. فيما كرة تريد أمجد عطوان، فيما آخر من سجل في مباريات الفريقين، يلعب كرة، الله،
مدينة الخابور ترى أجيجها وضجيجها وكل شيء على مدرجات ملعبها يسمع ويرى ويشاهد. أمجد الفنان، أمجد المهاري الرائع، هنا أمجد الذي ينافس الهدافين، مر عدى نظر من قال إن الشباك لا تخترق. الله في المرمى فهد، لكنه غير قادر على رد الكرة، على رد القنبلة التي أرسلها عطوان، رايحة للجول، رايحة للمرمى وفي شباك فهد، وانفجار هيجان على المدرج وما يجري جنون على جنون على جنون. كان هنا في هذا الملعب في مباراة 4-3 بينما كرة التعديل ربما هي جول. جول التعادل يأتي بغفلة من الجميع. باسم وضع الخلطة، وضع الشيء الملازم للعودة، وكرة العودة تأتي أمام أوغستين أماتو يسجل الآن أمام كلاباتشي، يحلق عاليا بالأنيق، يعيد الأنيق من الوسلات إلى النيجيري، إلى كرة مباغتة لعلي كاظم، إلى عودة طلابية زرقاء. الكرة الجميلة رائعة يمينية من جانب اللاعب النيجيري أمام أوغستين، وعلى يسار علي كاظم باغت باتريك وباغت الجميع. محاولات ولا عودة تكتب لأبناء الخابور، بينما كرة الآن لل15. راكس السامبا، الانفجار الجديد، الهداف القادم من محاولة واحدة. باتريك يسجل، وغوستافو هنريك يسجل، غوستافو يضع التقدم وتغييرات طلال مباشرة تجعل الانفجار في مدرج زاخو، في مدرج المارد الأبيض في الألوان البيضاء والحمراء. هنا أجواء رهيبة سنعيشها الآن، سنراها الآن، ولكن عد بي إلى الإعادة لتشاهد الجمال، لتشاهد إمكانية مهاجم كبير من أنصاف الفرص. وهذه واحدة، سجل الكرة بيمناه قوية وفي سقف مرمى فهد. لا أوفسايد، نو أوفسايد، والكرة في المكان الذي يقف فيه فهد طالب. أين الحضور يا فهد؟ ومتى الرد يا فهد؟ لكنه صاروخ من ساو باولو، من الريو، من كل أنحاء البرازيل إلى مدينة الخابور. بالجمال والدلال تتواصل الأفراح على جسر دلال، على الجسر العباسي لمدينة الخابور. 2024 2025 التعادل لا يزال قائم. هنا حارس المرمى يخطئ. حارس المرمى يخطئ بالكرة الماضية، وبالتالي حارس المرمى مصطفى جاسم هذا الخطأ يكلف الفريق هدف، يكلف الفريق جول. شوف الكرة وشوف المتابعة، وأي خطأ من حارس المرمى يرتكب الآن. الحارس الشاب يخطأ في هذه الكرة، يخطأ بتوقيت الكرة، يخطأ باستلام الكرة، وبالتالي الكرة تكلف الفريق هدف. نيدي فريكي يحاول الآن لم الكرة، بعد ذلك التمرير، هذه خطيرة لأحمد محمود. الله، جول ثاني، هدف ثاني لأبناء السليمانية، هدف ثاني لأبناء السليمانية الآن. لنوروز سجل الثاني أحمد محمود في الدقيقة 31 يظهر لنا الآن ويضيف في الثاني جول ثاني، هدف ثاني لنوروز لأبناء السليمانية، ويتقدمون من خلال هذا اللاعب
خامس أهدافه هذا الموسم. شوف الكرة، ند فريكي لمروان، بعد ذلك التمرير والتسديد بظاهر القدم اليمنى. التسديدة كانت قوية وكانت رائعة من قبل أحمد محمود ليتقدم بهدف ثاني. هذا هدف مشابه لهدف اللاعب جوستافو يوم أمس في مرمى الطلبة، بنفس الزاوية بنفس الطريقة، بهكذا مكان سدد الكرة وسجل جوستافو يوم أمس في مرمى الطلبة بهكذا طريقة. واليوم نوروز كذلك إلى جهة اليمين. هذا المرور الممتاز، بينما مروان وهدف ثالث، هدف ثالث لنوروز. الله على الهداف، الله على الهداف. مروان حسين يأتي بالهدف الثالث وجول. مروان يسجل الهدف الثالث في الدقيقة 45. وافرحي افرحي يا جماهير نوروز. الهدف الثاني عشر لهذا اللاعب من خلال هذا الموسم، من خلال هذا الموسم. شوف أحمد محمود لمروان حسين اللي ما كذب خبر، اللي ما كذب خبر. شوف التفاهم، الله الله على التفاهم الكبير من خلال اللقطة الماضية. ومروان اللي ما كذب خبر، مروان الهداف بمجرد انه وضع قدمه فيها لفريق ديالا لعلي عبد الله، وهو اللاعب الوحيد اللي سجل في مرمى الفريق. الله الله الله. في ذكر الاهداف الجميله ياتي جميل الهدف، ياتي جميل الهدف هذه المره. ايمن الصفاقسي يرتقي وبكرة بالراس. الله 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 على ايام وذكر ايام علي عبد الله. ياتي لنا هذه المره المحترف ايمن الصفاقسي، سجل وقلل الفارق لديالا. يسجل الان خاسرا المباراة، بينما الله مروان يا مروان، مروان يا مروان، الله عليك يا مروان على هذا الهدف الجميل. هذا من السليمانية، من السليمانية إلى العاصمة بغداد، إلى العاصمة بغداد. شوف تقدم فيها، تقدم هوبا.
هو الطلبة أمام الشرطة، الكل ينتظر الأقرب. وهنا منذور يتحصل على مخالفة فيها ضربة حرة مباشرة. حسين منذور الواضح أمامكم في هذه اللحظات. لاحظوا التدخل الذي كان من يوسف أمارو لاعب جمهورية النيجر. يوسف أمارو والكرة التي تلعب عالية رأسية تصل في منطقة الجزاء. محمود المحاولة تمر وتذهب لكنها لا زالت عند ندفريك، والكرة إلى رمية جانبية لصقور الغربية. الكرة سريعة تلعب من لاعبي القرمة، تنقل في وسط الملعب ولكن تدخل سريع، والمحاولة إلى خارج أرضية الملعب. محاولة تذهب إلى خارج أرضية الملعب من خلال لا حكم المباراة قال مخالفة، قال ضربة حرة مباشرة، والحكم الذي كان قريبا في هذه الكرة الأخيرة. ضربة حرة مباشرة لصالح القرمة، تلعب عالية. المحاولة في دفاعات فريق نوروز، الرأسية والدالي، والكرة إلى أحضان حارس المرمى. الكرة إلى أحضان حارس المرمى حسن عباس بهذا التدخل. هذا علاء الدين بشار الدالي حاول الكرة الأخيرة لكن حارس المرمى سبقه بالمسك المحكم للكرة والتي وصلت إلى أحضان حسن عباس. محاولة في وسط الملعب تنقل إلى الأمام لكن تدخل جيفرسون. بعد ذلك تدخل جديد من جانب لاعبي فريق نادي القرمة لتعود كرة طويلة سريعة تصل إلى آسو يحاول فيها، قد يرسلها عرضية تمر على الجميع وفيها تدخل وتداخل، ومحمد حميد يخرجها إلى خارج أرضية الملعب. يخرجها إلى خارج أرضية الملعب. المحاولة إلى ركنية من الجهة اليسرى للحارس محمد حميد، وأنا أشعر شعور كبير بأن نادي نوروز سيسجل من كرة ثابتة. أشعر بذلك بأنهم سيقتربون من مرمى حميد من الكرات الثابتة. الآن الكرة التي تلعب من خلال الركنية وأنظار أحمد خلف باستغراب كبير، الملامح واضحة، خوف من هذه الكرة، خوف من هذه الركنية. هي ركنية بإمكاننا الإبعاد لكنهم ممتازين في الضغط، ممتازين في الكرات العالية، قد يسجلون قد يفعلون. هي عالية واحدة ولكن حميد أجل ذلك. حميد خرج وأبعد الكرة فيما إعادة الكرة لو تركها تغادر كان الوضع أفضل. هذه كرة تلعب الآن، يسدد من مسافة بعيدة لتغادر الكرة إلى خارج أرضية الملعب. المحاولة الأخيرة تذهب في هذه اللحظات لتغادر إلى ركلة مرمى عند الحارس محمد حميد. سريعة عند ألان محي الدين. ألان يحاول كاساغا يعيد كرة إلى محمد حميد. الكرة التي تلعب في هذه اللحظات من جانب حارس المرمى محمد حميد بالرأس تصل في وسط ملعب نادي نوروز لتعود وتنقل إلى الأمام باتجاه هجوم القرمة. يحاولون دوحي يلعب كرة إلى أمارو. يا يوسف يا يوسف يا يوسف، أتنا جواب يا يوسف. يحاولون الفرصة عند محمد عدنان الآن ولكن دلور تفوق على عدنان وأبعد كرة إلى خارج أرضية الملعب. أبعد المحاولة في هذه اللحظات إلى خارج أرضية الملعب. الكرة التي تلعب وتصل من جانب لاعبي نادي القرمة. كاساغا ريتشارد يحاول والكرة تصل في انتظار تغيير واقع الحال، في انتظار تغييرات تغير مما يجري. هذه المحاولة التي تصل في دفاعات نادي القرمة تعود مرة أخرى عند ريتشارد كاساغا، ضغط على ألان محي الدين. الفرصة تعود إلى مؤمل عبد الرضا، يحاول بكرة على الطرف، عملية تقدم تلعب إلى أمارو، يسجل يصنع يمرر مرة ودلور يحاول على الدالي.
متى تسجل يا سوري؟ متى تسجل يا دالي؟ وكرة أخرى تضيع من علاء الدين بشار الدالي، والكرة إلى خارج أرضية الملعب. لعبت بغرابة، تهيئ كرة على طبق من ذهب من دلوار بالصدر، يهيئ ويسدد كرة باهتة ضعيفة إلى خارج أرضية الملعب. هنا الكرة التي تصل، وهذا الدالي الذي يحاكيه مخرج المباراة. متى تضعها في الشباك يا علاء بلسان حال جمهور صقور الغربية؟ هذه كرة وخطأ الآن. قلت لكم الأخطاء كثيرة ويحتاجون إلى مهاجم يسجل ويستغل، والكرة تصل إلى مؤمل عبد الرضا. يحاول مؤمل الكرات البعيدة، سلاح ذو حدين يمكن أن يستخدم من جانب لاعبي فريق القرمة، والكرة إلى خارج أرضية الملعب. هذا أحمد محمود، والكرة التي تلعب من مخالفة على أحمد محمود بعد الدفع على شهاب رزاق فرحان في لقطة فيها تدخل. تعود الكرة نقلة إلى الأمام، يوسف أمرو يتقدم، يوسف يحاول، يوسف الله، جول يسجل، ويوسف لا يحتفل لأنه ليس الذي سجل بهدف عكسي وذاتي. القائد محمد دلوير يخطأ ويضعها في الشباك، وتقدم صقور الغربية الآن. يسجلون القرمة، يتقدمون القرمة، يضعوها في الشباك، وهدف لصقور الغربية لتحلق في سماء الرمادي عن طريق أسد النيجر، وبفعل ومجهود عكسي من جانب محمد دلوير. الكرة التي تقدم فيها يوسف وضعها دلوير في الشباك، لمسة وأخرى وصلت في هذه اللحظات إلى يوسف أمرو، لعب كرة اصطدت بدلوير أو حاول الإبعاد لكنه أبعدها بين خشباتهم الثلاث ووضعها بالأحرى في مرمى حسن عباس. الكرة بفعل فاعل وصلت إلى المرمى ليسجلون الهدف الأول. القرمة يتقدمون، وأعتقد هنا آن الأوان لخروج هجومي لسيد قحطان جثير. لا خسارة ثانية يتحملها المارد الأحمر من أمام صقور الغربية. كرة عالية إلى الأمام للرد والتعديل، ولكن مباشرة إلى حارس المرمى محمد حميد. هنا الكرة التي تلعب والمحاولة التي تصل من جانب محمد حميد بكرة أخرى تنقل إلى الأمام، ولكن التدخل أبعد الكرة الأخيرة باتجاه حارس مرمى نادي نوروز حسن عباس. نقل الكرة إلى الأمام، باحثين عن من يستطيع الوصول، والإبعاد يأتي بينما محاولات، وبنوم يفقد الكرة لتغادر إلى خارج أرضية الملعب. الكرة تغادر إلى رمية جانبية. هذا قاثوش بنوم، والمحاولة من خلال رمية جانبية. حكم المباراة يطالب بإعادة تنفيذ الرمية الجانبية بكرة إلى إبعاد يأتي. محاولة الآن، الكرة في الخلف تعود لصالح لاعبي القرمة. بإبعاد جديد تعود مرة أخرى، الفرصة عند شهاب يسدد كرة، والمحاولة إلى خارج أرضية الملعب رمية جانبية. هذا وائل بن عثمان الذي تدخل في الكرة الأخيرة. تعود المحاولات لنوروز مع مخالفة ضربة حرة مباشرة نتيجة هذا التدخل على مؤمل عبد الرضا. بطاقة صفراء هي الأولى في المباراة على تقي فلاح. إلى الآن لم تظهر الحمراء، يعني مباريات نوروز ما تمر سلامات، لو بطاقات حمراء لهم ولا عليهم، وإيام أكثرها.
هذا آسو الذي طرد في بطولة الكاس مع طرد لهاني شاكر في بطولة الكاس. وهنا التدخل الأخير الذي يحضر من جانب تقي فلاح وينال من خلاله تقي الكرت الأصفر. ضربة حرة مباشرة تأتي في هذه اللحظات، والمحاولة عندها ألان محي الدين. ألان ليعيد الكرة فريق القرمة من قدم ألان. كرة عالية في منطقة الجزاء، مرت على الجميع، عادت الخطورة بكرة أخرى تبعد وتعود، والتدخل وإبعاد، ولكن عودة. إنها المرتدة أم تدخل على محمد دلوار؟ ضربة حرة مباشرة لقائد كتيبة نوروز. هذا محمد دلوار سجل بالخطأ في مرمى في مباراة اليوم، ينضم إلى أكثر من سجل بالخطأ في مرماه. هو سجل اليوم، لكن مين أكثر من سجل أهداف بالخطأ في مرماه؟ هذا وائل بن عثمان مدافع نوروز، وهدف عكسي يضاف إلى الأهداف العكسية. كرة تلعب من خلال دفاعات فريق نادي نوروز، عالية وإبعاد من القرمة. غياب كلاوديو مارادونا أثر بشكل كبير جدا على نوروز. من البديل؟ أيضا غياب براستيكو في وسط الملعب، أمر مهم جدا. بينما أمرو يتقدم، ضغط الآن، يحاول وخروج وائل بن عثمان من أمام يوسف أمرو. كرة استلام بالصدر ممتاز، تتهيأ المحاولة، تعود، وتدخل آخر يعيد الكرة إلى يوسف أمرو. محمود خضير في انتظار زميل، في انتظار قريب، يتقدم، يلعب الكرة. محمود يحاولون بكرة، يوسف يجرب من بعيد، الله، مرت بجوار القائم، ولو كانت كرة أمرو على المرمى لمزقت الشباك. كرة متقنة من أسد نيجر، يسدد كرة ليواصل التألق، ليبحث عن هدف يضاف له شخصيا، لأن الماضي كان عكسي والحاضر في انتظار هدف يسجل يوسف بذاته بشخصه. وكرة تلعب وتعود، قطع يأتي وبنوم يغير ليلعب كرة إلى ندفريك الذي لم يظهر حتى اللحظة في المباراة. كرة في الخلف من زرقات، يلعبها مع محمد دلوار. الآن كرة ومحاولة تصل، تدخل، والكرة في الخلف من جانب لاعبي نوروز، عالية في منطقة العمليات الدفاعية والعمليات الهجومية للقرمة ونوروز على التوالي. تعود كرة ليوسف أمرو، يحاول فيها يوسف، ينقل الكرة إلى الأمام، يتقدم، يحاول، يبحث عن ثغرة، الكرة العالية إلى أحضان حارس المرمى، وصلت إلى حسن عباس. المحاولة الأخيرة في الوسط إلى قاتوش منوم، بينما آسو يلعب كرة من الجهة اليسرى. آسو يحاول، ينتظر منفذ، عالية رأسية، الله، النيجيري بطيران، وصقر الغربية بتحليق، ومواجهة كانت حاضرة من راس ندفريكي إلى يد حميد الذي طار وأبعد الكرة ما بين طيران النسر الأخضر وطيران صقر الغربية. إبعاد وحضور لحميد، الرأسية من ندفريك وإبعاد محمد حميد، يذهب بالكرة إلى خارج أرضية الملعب. ركنية في هذه اللحظات، ضربة ثابتة ومصدر القوة. هل يحضر الآن؟ هل يسجلون التعادل من خلاله الآن؟ وكرة تلعب من جانب لاعبي نوروز بمحاولة على يسار حميد، تنقل بالراس، تبعد، وإبعاد يأتي، وكرة لا زالت في أرضية الملعب. المحاولة لا زالت، وأرضية أخرى، إبعاد آخر، والعرضيات المثالية التي يتمتع بها المارد الأحمر لم تظهر حتى اللحظة. واثق يشير إلى تغيير في هذه اللحظات. الآن مشاركة راستيكو فريق صالح، بدلا من حسين منذور. إبعاد
أو لعب الكرة إلى الأمام. هنا التدخل والإبعاد. فيما ضربة حرة مباشرة تلعب عالية إلى الأمام. الرأسية الحاضرة، آسو يحاول، آسو ينتظر، والتقدم في هذه اللحظات. يأتي بانوم، غاتوش بانوم يتقدم، يحاول، والكرة بالمباشر إلى خارج أرضية الملعب. هنا الكرة الأخيرة والرمية الجانبية الحاضرة. من خلال هذا التدخل تعود كرة عكس الاتجاه، فرصة الآن لهدف يسجل. الدالي، الله، محمد عدنان، محمد عدنان يسجل والمساعد يرفع الراية. الدالي في لقطة حاول التسجيل وحسن تدخل، أتى عدنان وأكمل، وينتظرون قرار تقنية الفار. لا أوفسايد في هذه اللقطة، لا تسلل في هذه النظرة. هنا الكرة والمحاولة، التقدم، الوصول، التسديد والمحاولة في هدف شرعي ثاني سيحتسب للقرمة، ثاني للصقور الغربية. وبعد العودة إلى الفار ماذا هنالك؟ ماذا هنالك؟ حسن يلعب الكرة ويبدو أن هنالك تسلل في اللقطة. قرار أكد من حكم المباراة، تسلل، والهدف لم يحتسب حسب ما شاهدناه، أن هنالك وقوف شرعي. فيما محاولة تلعب وتصل إلى الأمام. أحمد محمود يحاول، بينما كرة تلعب تصل إلى مروان ودفع على مروان. الحكم لا يقول شيء. محاولة تعود، فرصة قتل المباراة قد تحضر. رمية جانبية، الدالي لمس الكرة بيده. نشاهد، نتابع. في لمسة يد، نعم لمسة يد ألغت الهدف. كرة عالية، المحاولة رأسية، الفرصة إلى لاعب نادي نوروز، تعود إلى وائل بن عثمان. مرة أخرى لا زالت المحاولة، وتقي فلاح بكرة إلى رمية جانبية. رمية جانبية لصالح لاعبي القرمة في هذه اللحظات. الوقت يمضي والتقدم يستمر. دلاور الذي سجل الهدف العكسي، بينما المحاولة إلى ماذا؟ إلى خارج أرضية الملعب. فرصة الآن تصل من خلال رمية جانبية. تلعب المحاولة، يوسف عمرو يحاول بالكرة، الفرصة لا زالت تنقل باتجاه الدالي لهدف القتل، لهدف الإنهاء. هذه يا علاء، يحاولون وعلاء ضيع المحاولة، واعتقد أحمد خلف نفذ صبره، سيخرج الدالي أم ماذا؟ أوكولي مهاجم ممتاز يا أحمد خلف. فكر بأوكولي، هي فيها أوفسايد، لكن السؤال متى يحطها الدالي في المرمى. النحس يصيب المهاجمين، ما يجري مع الدالي وما يجري مع أيمن حسين أمر غريب. على العموم تسير الأمور بمحاولة تذهب من خلال ضربة حرة مباشرة. الآن الفرصة التي تنقل عالية إلى الأمام، المحاولة تصل
والتدخل منتظر بالصدر من آسو، يحاول وتدخل وبطاقة صفراء. أم ماذا؟ يكتفي حكم المباراة بالخطأ، بطاقة صفراء بهذا التدخل من شهاب رزاق على آسو رستم بلقطة. بطاقة صفراء وفي بعض الأحيان قد تتحول إلى الحمراء. ينتظر حديث حكم المباراة من الفار. أم ماذا؟ أكد القرار بطاقة صفراء. آسو يتحدث مع واثق، ينتظر ورقة حمراء. فلاشات الجماهير في الملعب، فرحة مؤازرة منتظرة، وما بين أنظار ديربي العاصمة بغداد وديربي العاصمة مدريد. كرة سريعة تنفذ تعود، والحكم يعطي بطاقة صفراء على آسو. بطاقة صفراء على آسو. واثق محمد قيادة موفقة للمباراة. عود يا حميد، عود يا حميد إلى المرمى. الحديث ما يفيد مع واثق يا حميد. بطاقة صفراء، بطاقة حمراء. واثق يحاول وآسو يقول تدخل مباشر على الوجه ويطالب ببطاقة حمراء. دلوار في حديث مع آسو. خليك هادي يا آسو. هذا الحديث وعدم الانضباط في فريق نوروز، لو حصل أن الفريق حافظ على الهدوء ولم يكن بالاعتراضات المتكررة الحاضرة، لكان الفريق في مراكز متقدمة. أحيانا مباريات كبيرة تذهب والبطاقات الملونة والفريق فائز. أما الآن ضربة حرة مباشرة من جانب محمد دلوار. يلا يا محمد، عوضها يا دلوار. عالية من محمد، وحميد يغادر مرماه، وإبعاد ومخالفة لصالح حارس مرمى القرمة محمد حميد. سلامات يا حميد، سلامات يا محمد. هنا التدخل الذي كان والخروج والارتطام. اصطدم بوائل بن عثمان في هذا التدخل حميد. راح ياخذنا حديث طويل على اللقطة بخروج حارس المرمى والتدخل على وائل بن عثمان. الحكم أعطى مخالفة ضربة حرة مباشرة. هل هي كافية أم إن في حديث مع الفار؟ هذا محمد دلوار الأكثر حزنا حتى الآن. لاحظ هنا أمارو لعب الكرة ودلوار أراد إبعاد الكرة إلى الخارج لكن حطها في المرمى، وكان المخرج يعاتب دلوار بلسان جماهير نادي نوروز. لماذا يا محمد؟ هذه كرة أمارو، والإضافة المنتظرة من المحترف ظهرت بن يوسف في هذه اللقطة. رقصة في النيجر تظهر في الرمادي بهذا التفاعل، وآخر 20 دقيقة أو أقل من ذلك على ختام الوقت الأصلي. هل يحافظون على الهدف؟ هل يسجلون هدف ثاني؟ تغيير محمد عدنان غير من الشكل الهجومي، وراسيكو فريق صالح الغائب عن مباراة ديالا المطرود في مباراة الزوراء يحضر الآن ليعطي توازن في الوسط، وحميد يصل إلى الكرة. هذا مروان إبعاد للكرة. سلامات وائل بن عثمان.
محاولة وصلت إلى حارس المرمى محمد حميد الذي سيبدأ عملية اللعب. عالية الكرة والمحاولة تبعد إلى خارج أرضية الملعب. حمزة عدنان، مغادرة تقي فلاح وأحمد محمود ومنذور، دخول للدريدي وحمزة. هذه الكرة تصل إلى حمزة أو وائل بن عثمان. غضب من مؤمل عبد الرضا. كرة في الدفاعات، ابعاد ومحاولة لكن الى خارج ارضية الملعب. في لحظات صعبة على الفريقين، فريق يريد الحفاظ وفريق يريد الاستمرار في العطاء. رمية جانبية وفرصة في منطقة الجزاء. زاد مهاجم قحطان، دفع بالدريدي لاعب صانع العاب هجومي، بينما استغنى عن احمد محمود، استغنى عن تقي فلاح. هدي يا اسم، خليك مرتاح يا اسم، الاهداف تاتي لكن المحافظة والثبات هو اصعب شيء على المهاجم. احمد خلف لا زال ينتظر، وكرة عالية مرت الى خارج ارضية الملعب، وصلت الى خارج ارضية الملعب. هذا البديل علي صالح المدافع القادم من كربلاء الذي حاول في اللقطة. لاحظوا المحاولة والكرة الى خارج ارضية الملعب، مطالبات بلمسة يد. كرة مرت، وهنا علي صالح الواضح امامكم كان على التدخل الاخير. قحطان كثير ينتظر الفرج بتسجيل هدف التعادل. كرة الى الامام واصلة بالراس، لا زالت في دفاعات القرمة. شاب يحاول يبعد والى خارج ارضية الملعب. محاولات تستمر والفرصة لا زالت عند حمزة عدنان. كرة بالخطأ إلى راسك وفريق صالح في الوسط إلى محمد دلوار، يسدد من مكان بعيد ولكن إلى خارج أرضية الملعب، يريد التعويض. هذا محمد دلوار الذي يسدد الكرة الأخيرة. في الوسط تعود الكرة لصالح لاعبي نوروز، ومرة أخرى عكس الاتجاه في الدفاعات، سريعة من وائل بن عثمان. أعتقد بأن سرقات غادر، وهنا كرة تلعب بالرأس ممتازة من آسو رستم. يتقدم آسو، يأخذ كرة كاساغا، ريتشارد راح آسو، راح نقل الكرة عالية إلى نيدي فريك ولكنها طويلة على النيجيري مع حميد حوار، والكرة فيها تفوق لمحمد حميد. هذا نيدي فريك فيونغ، ربما يدفع بمحمد هاشم. قحطان كثير، هذا الدالي يعولون عليه بهدف
يطمئن الجماهير، يطمئن المدرب. أمور لا زالت على المحك، ربما نخرج متعادلين وربما نخرج فائزين، ولتفادي ربما يحتاجون إلى هدف جديد. عالية في منطقة الجزاء باتجاه حارس المرمى محمد حميد. فريق النوروز إن خسر المباراة مباراة في الجولة القادمة على ملعبه لكن صعبة أمام القوة الجوية، فيما مباراة القرمة مع الحدود في بغداد. هنا التدخل والكرة التي تصل إلى محمد عدنان. دوحي يغير، يلعبها إلى مؤمل عبد الرضا، جناحين صريحين في هذه اللحظات، والفرصة إلى مؤمل يسدد كرة إلى خارج أرضية الملعب، كرة إلى الخارج، ويبدو أن حكم المباراة أشار إلى تغيير. سيدخل محمد مزهر في هذه اللحظات، والمدرب يقرر الاستغناء عن علاء الدين الدالي، يدفع بمحمد مزهر دفاعيا. سيضيف محمد مزهر لوسط الملعب، وأمارو سيحافظ على الشق الهجومي لوحده. تجربة أمارو كمهاجم، ربما الرد الآن، ندفريك، الله على الرد حميد، على الصد حميد، على المنع محمد حميد يتصدى ويبعد كرة ممتازة من أمام ندفريك فيونغ. ندفريك يضيع قحطان الآن ولا يدرك التعادل ما بين أخطاء كبيرة في دفاعات نادي القرمة. هذه كرة سقطت مرة وصلت إلى ندفريك، ومحمد حميد بقدمه تدخل وأبعد، وتصدي بارع من حارس المرمى. ركنية لنوروز، ركنية لصالح أبناء السليمانية، بينما كرة عالية وإبعاد آخر. لا زالت الكرة لصالح نادي القرمة، إبعاد يأتي عكس الاتجاه، عكس الاتجاه، في انتظار فرصة لتغيير الاتجاه، لتغيير النتيجة وتأكيد الاتجاه وليس التغيير لأنه متقدمين، وإبعاد آخر إلى خارج أرضية الملعب. إبعاد من حمزة عدنان من أمام دوحي، من أمام محمد عدنان، وركنية للقرمة، ركنية للصقور الغربية. كرة في منطقة الجزاء عالية، وأمره تمر عليه إلى خارج أرضية الملعب. تمر المحاولة إلى خارج أرضية الملعب. هذا قحطان كثير، هنا قحطان، وكرة أخرى تلعب من جانب لاعبي نوروز إلى الأمام، وصل كاساغا مباشرة لحارس المرمى محمد حميد. من حارس المرمى بالمباشر إلى الأمام، تعود في الوسط، مرة أخرى لصالح لاعبي نادي نوروز. تناقل الكرات والمحاولة في انتظار أن تمر، لكن آسو يحاولون. مزهر لو نظر سيمرر، ولكن بعدما نظر تدخل، وتعود الكرة إلى أمرو للختام، للختام. الله
مسك الختام. يوسف يعظم السلام ليسجل الهدف الثاني، ليحقق أمل الفوز، ليؤكد الأمل، ليؤكد الانتصار. صقر الغربية يحلق فوق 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 في سماء الرمادي، يسجلون الهدف الثاني. يؤكدها يوسف، يؤكد الاختيار ويحسن الاختيار. نو اوفسايد، لا اوفسايد. حمزة وقع في المحظور، حمزة جعل موقف يوسف شرعيا جدا، ويؤكد أمره الانتصار للقرمة، ذهابا وإيابا على نوروز، ذهابا وإيابا على قحطان، ويأخذون المكان ليتقدموا إلى الأمام ليسجل هدفا جميلا يوسف أمره. هروب من الرقابة والتسلل، غائب عن موقع أمره ليسجل الهدف الثاني للقرمة. القرمة يصبح عاشرا، يتفوق على النفط، يتفوق على نوروز. بينما الكرة إلى الأمام تعود في الخلف. محاولة عالية، إبعاد أول، تدخل ثاني. آسو يحاول فيما كرة في الخلف تصل وتعود. لصالح لاعبين نوروز في الخلف. المحاولة إلى الأمام ترسل، مراقبة من وائل بن عثمان. تأتي إلى خارج أرضية الملعب. رمية جانبية تصل إلى أمرو مرة أخرى لهدف ثالث، ولكن إبعاد وتدخل. تعود الكرة لصالح بانوم، يمرر إلى محمد دلاور. نوروز ليس في أفضل أحواله، نوروز لديه مواجهة منتظرة أمام المتصدر زاخو في بطولة الكاس. هنا المحاولة تعود والفرصة ولعب الكرة إلى خارج أرضية الملعب في انتظار ديربي آخر يجمع طلبة والشرطة في الكاس، والقوى الجوية والنجف ودهوك مع الميناء. عباس قاسم، يوسف أمرو، انتهت المهمة، هي إلى الخارج. أعتقد محمود خليل هو الوافد. بعد الهدف الثاني تحية من مخرج المباراة ليذكر يوسف بالهدف، القطع الممتاز الذي كان من جانب البديل محمد مزهر. وصل بالكرة إلى يوسف، أوكولي هو البديل. أوكولي لاعب القادم في هذه اللحظات، هداف الفريق مع عباس قاسم. والكرة التي تلعب في هذه اللحظات لصالح محمد عدنان. دوحي يحاول يتقدم، محمد سريع ينتظر المساندة، لف ودلاور يراقب. محمد عدنان ما شاء الله عملية المرور، يغير يقدم إلى أوكولي من أجل العودة، لكنها مرت على جون. يحاول جون، أوكولي عالية وإبعاد يأتي، وتسديدة أخرى إلى خارج أرضية الملعب. تسديدة أخرى إلى خارج أرضية الملعب. هذا هداف الفريق ب5 أهداف جون أوكولي، اللاعب النيجيري صاحب 27 سنة. جون أوكولي قادما من السواحل الليبي، اللاعب الذي لعب للمقاولون العرب في الدوري المصري، لعب لسيف سبورتينج. هنا كرة في الوسط، الرأسية الأولى، إبعاد ثاني. والفرصة تعود، أوكولي يضغط يحاول، مرت على أوكولي في غياب كبير للدفاع،
في محاولات وكرات تعود مرة أخرى. هنا الكرة في الوسط، القرمة إبعاد يأتي من لاعبي الصقور الغربية، رأسية أخرى تعود في وسط الملعب، رأس 1 و2 لتعود الكرة في الوسط. لنوروز محاولة تقليص الفارق، لكن كرة بالمباشر إلى أحضان محمد حميد. تتعالى الهتافات، أفراح كبيرة للقرمة، ينتظرون نادي آخر يتأهل من محافظة الأنبار في انتظار تأهل للجولان الذي يحاول. مباراة المتصدر والوصيف كانت متعادلة في ملعب الفلوجة ما بين الجولان والغراف، ويحاول بكرة إلى جون. المحاولة مرة أخرى إلى مؤمل عبد الرضا. مؤمل يحاول بكرة قريبة إلى أوكولي، قطعت وعادت. لمسات مع محاولات. بانوم مروان يحاول على الجانب المحاولة لصالح لاعبي نادي نوروز في انتظار كرة عالية وعرضية، ولكن إلى حميد بالمباشر إلى أحضان محمد حميد. أحمد خلف مهمة ناجحة أمام نوروز، بانتظار مباراة أخرى أمام الحدود ليعزز النقاط ويواصل التقدم. عالية إلى الأمام هذه الكرة، كنترول رائع من آسو. محاولات ودريدي يحاول، آسو يحاول، قد يسدد من هذا المكان، يسدد كرة إلى خارج أرضية الملعب. آسو من مسافة بعيدة أراد أن يحاكي مرمى محمد حميد ويضع الكرة في الشباك، لكن لم يفلح ولم ينجح آسو. انتظار الوقت المضاف الذي سيعطيه حكم المباراة السيد واثق محمد بعد مضي وانقضاء الوقت الأصلي بالمباشر. سيأتينا قرار هدف. هذه الكرة التي راحت إلى خارج أرضية الملعب. محاولة من رمية جانبية، 4 دقائق يضيف حكم مباراة الدوري السيد واثق محمد. كرة في الخلف تنقل عالية بالراس، تصل لصالح الواضح أمامك. آسو يحاول ينقل الكرة عالية والكرة تعود في الدفاعات. كارمو ينتظر إبعاد، وإبعاد يأتي لكن الكرة لا زالت فيها خطورة. تعود المحاولة، تصل بالمباشر إلى آسو، فرصة تقليص الفارق الآن قد تأتي. آسو يحاول التسديد، الكرة تعود إلى راسيكو الذي يسدد كرة بعيدة أخرى إلى خارج أرضية الملعب. كرة أخرى إلى خارج أرضية الملعب. واثق يتحدث مع محمد حميد. هذا راسيكو فريق صالح الذي سدد الكرة.
عالية المحاولة والكرة تصل لصالح لاعبي نادي النوروز. قطع من أوكولي. الكرة مرة أخرى إلى مؤمل عبد الرضا الذي يلعب المحاولة إلى الأمام. عالية الكرة، استلام، تتهيأ كرة وإبعاد آخر ببطولية من جانب محمود خضير. مباراة مميزة. تغيير في هذه اللحظات، أحمد عبد الحسين ظهير بدلا من مؤمل عبد الرضا للتأمين. يغادر مؤمل والكرة تصل عالية بهذه اللحظات. فرصة إلى آسو، يحاول إبعاد الكرة إلى خارج أرضية الملعب لاعب نادي القرمة إلى ركنية. تدخل كارمو. الفرصة الآن لتقليص الفارق. حمزة عدنان على التنفيذ. حمزة لا زال، حمزة يحاول، والكرة إلى خارج أرضية الملعب. ضربة مرمى عند محمد حميد. واثق محمد يطلب من محمد التنفيذ. انتهى الوقت. القرمة يصل للنقطة 30 يساوي نوروز في الرصيد ويأخذ منها المركز العاشر. تقدم للصقور الغربية ضمان المركز العاشر. هنا مؤمل بعد مباراة كبيرة. نوروز يتجمد رصيده أيضا في 10 في 30 نقطة. يصبح النوروز خلف القرمة. إذن أيها الأحبة أيها المتابعون، الحكم الدولي السيد واثق محمد ينهي أحداث المباراة بفوز نادي القرمة على نوروز بهدفين مقابل لا شيء. مبروك لنادي القرمة هارد لك لنوروز. مباراة جميلة وممتعة. أترككم في أمان الله وحفظه وإلى اللقاء حتى مواعيد قريبة. حين تكون رحلة العمر على متن الأوراق، تصبح الذكريات صوراً على شريط الذاكرة. ولكي تعرف القصة الكاملة لا بد من مجاز. ماذا لو جلسنا للحوار؟ بقبولنا الاختلاف واعتمادنا الوسطية سنعيد
كلما دمره التطرف. وفي المحايد نسعى دائما إلى الحياد.